طمنيني عنك بعد 12 سنة من دمار، نص ولادي مدفونين النص التاني تحت حصار. كيف اطفالك كيف احلامهم لسه العطر جوا الشام؟ عطر مين يا فلسطين؟ ريحة الموت بكل مكان. آسف يا ريت في ساعدك، معذورة انت طبعا. صحيح، كيفها غزة؟ غزة عم بتقاوم هي البكر ولا نسيتي؟ وقالت برفض فكرة غرفة وفلسطين كلها بيتي. يا الله شو عنيدة، بتذكرها لما كانت طفلة صغيرة تركض تصرخ، ما بتذكر مرة نامت. بتذكرني بالساروت كان يعشق صوت الحرب. هذا ابنك حتة مني يا سوريا. كيف حلب؟ دمروها يا فلسطين، راح الشيخ والجنين. صحيح بدي اسأل كيف نابلس وجنين؟ شو احكي لك يا سوريا، طولكرم هجمت معهم والخليل قالت كلمة احنا واحد دمنا دمهم. ان شاء الله بكره بتفرج بصير شوفك عن قريب. انا هلا لازم روح عطري فاح وشم الديب. الله معك يا سوريا توأم روح لفلسطين، اوعك تنسى كلمة سر بعون الله منصورين.